السلام عليكم، كي راكم دايرين حبابنا غاشينا؟ لاباس عليكم خوتي خياتي لا فامي كاع الشعب؟ ان شاء الله ربي يحفظكم ان شاء الله. واليوم السبت ساندي الخدمه الويكاند. هذا الويكاند غادي نخدم من 5 تاع العشيه حتى 5 تاع الصباح، 12 ساعه 17h jusqu'à 5h du matin la nuit. الويكاند اللي فات تاع لا سيمين ديرنيير خدمت لا جورني 5h du matin حتى 17h، 5 تاع الصباح حتى 5 تاع العشيه. بصح هذا الويكاند لا نوي. بون حبابنا وغاشينا اللي خاصها كاش معلومات ولا كاش حاجه ولا حاجه من جهه البلجيك، الخدمه تاع البلجيك ولا كاش حاجه ولا كاش سؤال ولا نيمبورط كاستيون، خاطر كي تكون عايش في فرنسا وخدام في البلجيك عندك بزاف صوالح، بزاف صوالح تاع كواعط لازم تكون عارفهم. الا ما كنتش عارفهم غران بروبليم. كاش حاجه ولا حاجه ولا نيمبورط كاستيون راني معاكم ومرحبا بكم ونبارطاجي معاكم هذا الويكاند. ليسونسيال غادي نقلع دروك نخرج من الليل ونعطيها 47 كيلومتر حتى البلاصه اللي نخدم فيها كيما شفتوها في الفيديو لا ديرنيير فوا. مرحبا بكم ويلا ولا فامي وكاع الموند، كي راكم دايرين؟ راني طليت عليكم اليوم نهار السبت ورايح للخدمه. نبدا الخدمه من 5 تاع العشيه حتى 5 تاع الصباح السبت والحد. عندي اليوم 12 ساعه نخدمها وغدوه 12 ساعه خدمه نخدمها. و توت لا سيمين كوم لابيتود، توت لا سيمين راقد وخالص. ليسونسيال عندي 24 ساعه نخدمها سامدي ديمونش. حبابنا كي راكم دايرين؟ غايه لاباس بيان الحمد لله رحمه ربي. عندي واحد المعلومات راني ديكوفريتهم فاندغودي الجمعه، ما كنتش على بالي بها. درت حسابي باش نخرج الشوماج، خاطر الشهر اللي فات ما بغيتش نخدم انايا، بغيت ندير الشوماج لو ميم طون داك الشوماج الشهريه ستان سالير. قلت نبروفيتي لوكازيون قبل سبتمبر. درت حسابي باش نديميناجي باش نكون ساكن في لا فرونتيير ما بين فرنسا ولا سويس. حاجه اللي غادي نقولها لكم كي تبغوا تكونوا عايشين في فرنسا وخدامين في البلجيك، انا ما كنتش على بالي بها. غير ديكلاريت لهم لو 28 الشهر اللي فات، ديكلاريت لهم باللي مانيش خدام باش يتخيطوا الدوسي تاعي كوم لابيتيت ويعطوني الشوماج تاعي السالير. ايا اون فيت روحت الجمعه عندهم قلت لهم اودي هاشا كاين مالكم فيرسيتو لي والو. الشهر اللي فات ما خدمتش ديكلاريت لكم دي جون. جا الريسبونسابل قال لي وي، قال لي ما كاش مشكل حنا نخلصوك في الشوماج تاعك، مي كاين ان بروبليم. قلت له سي كوا لو بروبليم؟ قال لي يا ودي ما راكش جايب لنا واحد الورقه تجيبها من بلجيك. قلت له شايل هذه الورقه؟ قلت له اون فيت راه عندكم لي كونطرا، عندكم لي فيش دو باي شاك موا ديكلاري، نرسلكم نسكاني الفيش دو باي ونسكاني الكونطرا ونرسلها لكم شاك موا وتعرفوني الصالير تاعي راني دخلتها وكلش، وراني في تقريبا عام هكا. قالوا لي وي، قالوا لي خاطرش لازم لك تجيب لنا واحد الورقه سموها U1. قلت له هذه من نجيبها؟ قال لي لازم تجيبها من البول امبلوا تاع البلجيك، من البول امبلوا تاع البلجيك. قلت له قال لي وي، وقال لي الا كنت خدام في زوج، خدمت اكزامبل في فيل ومن بعد خدمت في هذيك لا فيل 3 موا ولا 4 موا ابخي شانجيت وخدمت في دوطخ فيل في البلجيك، لازم لك تجيب لنا ورقه من هذيك لا فيل اللي خدمت فيها الاولى E1 والدوزيام فيل ثاني E1. قلت له بون؟ قال لي وي، قال لي هذه لازم تجيبها لنا اوبليجي، تجيبها لنا. قال لي نشوفوها ونتخيطوا الدوسي تاعك ونفرسو لك دراهمك مالك. قال لي راك روطار ما خرجش الشهر اللي فات، بصح كي تجيبها لنا نفرسو لك كلش. قلت له انا اوكي با سوسي. قلت له صاي ما كاش مشكل. درت هاك عيطت انايا الاجنس اللي خدمت معاهم في ايبخ اديكو انتيغيم، قلت له ودي كيف وما خرجش الشوماج وما كنتش فاهم باللي لازم ندوموندي دير الورقه. قالت لي وي لازم ندومونديها لك باش اون فرونس يخلصوك الشوماج. قلت لها كي غادي ندير؟ قالت لي ما ديبلاسي، ما تحوس تفهم. قالت لي غادي ندير لك لا دوموند، غادي نرسل لك السي 4. هذه السي 4 ما يدوموندوهاش بول امبلوا، بون يرسلوها لك بار ايميل اجونس ديرها على جهه
قالت لي او 1 هذه تخرج من بول امبلوا، غادي ندير لك لا دوموند عليها ويرسلوها لك بار ايميل، وتقعد 3 سيمان حتى 4 سيمان. قلت لها اونكور لو روتار، قلت لها ما كاش مشكل. ايا زدت كونتاكتيت لا دوزيام بواط انتيغيم جوب اقول اللي راني نخدم معاهم دروك، هضرت معاها قالت لي صاي ما كاش مشكل. قلت لها خاطش هذه فيل واحده اخرى راني خدام فيها ثاني، الشهر اللي فات ما خلص الشوماج، جو سوي اوبليجي باش نجيب هذه الورقه باش نعطيها لهم في البول امبلوا تاع ليل باش يبداو يخلصوني الشوماج، وديجا راني روطا في الشهر اللي فات ما خلصتهاش. قالت لي صاي ما كاش مشكل، قالت لي غادي توصلك بار ايميل، وقالت لي يطول لك واحد 3 سيمان 4 سيمان لو ميم اجونس كيما قالت لي تاع اديكو. قلت لهم اوكي دونك ما عنديش لو شوا، لازم لي نقارع. بون هاد المعلومات عطيتها لكم لخوتي، ما كنتش على بالي بها، خاطش هنايا ساعات ديكوفري لي بابي، وقال لك سقسي المجرب اللي يعرف اللي رانا فايتين عليها. كاين الناس اللي على بالهم مساحتهم، وكاين الناس اللي ما كانش على بالهم كيما انا ما كنتش على بالي ديجا، راني ديكوفري دا السيستم. وعلى جال هادي كونتينيت الخدمه بالويكاند، قلت ما كاش مشكل نزيد نخدم الويكاند لو ميم طون نقارع على الورقه، ميم طون راني ندير في جي بي شهريه راهي تدخل، وميم طون راني نقارع ديك الورقه. اون فات حبابي فهمتكم على هذا السوجي تاع الشوماج. كي تكون عايش في فرنسا وخدام في البلجيك تبغي دير الشوماج، نورمالمون راكم فهمتوني غايه الغايه وفهمتكم بيان. ليسونسيال كاين واحد السوجي ثاني باغي نحكي فيه مع حبابنا ومع خوتنا واللي راهم متبعيني. كاينه حاجه راني محتاجها، شي الحاجه هذه راني محتاجها. اون سي جامي هذا الفيديو غادي تبارطاجيوه باش يوصل لبعيد، باش يوصل عند حبابنا وخوتنا. اون سي جامي نديرو كونتاكت ونديرو المعرفه وما كتا بروبليم. خاصني ابارتومون تي 4 ابارتومون تي 3 بيان سور في لا فرونتيير عند لي فرونسي، ما تكونش بعيده على سويس جنيف، خاطش نحوس نرحل ونخرج من الليل. باين نسكن في هذيك البلايص لا فرونتيير ما بين السويس وفرنسا، نسكن عند لي فرونسي والصالير نجيبها من عند لي سويس. En fait, انا pour le moment خاصني غير لابارتومون. Après le travail, c'est pas grave, j'ai l'habitude. خدمه نجبدها من العين بارتو. علاه شوازيت هذيك البلاد جنيف خاطش عندي لا لونغ فرونسي، ما بغيتش بلايص واحد اخرين المون ولا هذيك خاطش ما نفهم والو لي لونغ. الفرونسي بزاف عليا، سيتادير لو ميم سيتياسيون كيما راني عايش هنايا في ليل وخدام في البلجيك، غادي ندير لو ميم سيستيم عند لي فرونسي وخدام عند لي سويس. خاطرش علاش لي سويس يخلصوا صالير بيان، الشهريه اللي نجيبها انا هنايا في البلجيك 2000 اورو ولا 2200، وخدام نتا الويكاند ولا لا نوي توت لا سيمان، سا ديبون كل واحد السيتياسيون تاعها. اون فيت ليسونسيال لا بي تاعك هنايا تجيبها بالويكاند ولا تجيبها تخدم السيمانه كومبلي لا نوي، ولا تخدم غير الويكاند عندك 2000 2200 ما ديباسيهاش. مي لو بروبليم عند لي سويس تقبض غير نيتواياج غير مصلحه، خدمه التاليه راهم يجيبوا 4000 اورو. انا تما غادي ندير الميتي تاعي اللي نخدم به توجور تاع الميتي تاعي اللي نخدم به، خدمت به في اسبانيا وخدمت فيه ميم طون في البلاد وكلشي. لا ماسونري فينيسيون دال دو سول، قالوا لي بلي جماعه يخلصوا غايه تما تما المينيموم تما تاع واحد اللي ما عندهاش الميتي عنده كل واحد وكيفاش 3000 حتى ل 4000 حتى ل 5000، سا ديبون شا تخدم الميتي، سا ديبون تخدم في ليزينات ولا تخدم نيمبورت ترافاي. مي خبروني قالوا لي بلي الميتي تاعك شباب ودوموندي وان بون سالير في سويس جنيف. بون انا هذا اللي يعرف كاش سكنه ولا كاش ابارتومون باشير يكون السومه تكون معقوله ماشي للركابيه. لو ميم طون بنادم يبروفيتي لا بي ال، واحد عندها لا بي ال عندها الشوماج تاعها، ليسونسيال خاصها غير لابارتومون ويديميناجي والخدمه بشويه بشويه ونجيبها، ما كان حتى مشكل في الخدمه هذيك انا ندبر راسي. ليسونسيال خوتي اللي عايش في لا فرونتيير عند لي فرونسي وقريب لجنيف،
ماذا بيه يكونتاكتيني الا كاش ما يعرفش السكنه ابارتومون با ميزون اون ابارتومون موان شير با شير بري تاعها يكون نوع معقول يكونتاكتيني مرحبا به وربي يحفظكم الجماعه. وش نقول لكم انا بارطاجيت معكم هذا السيستم والسيستم تاع بلجيك اللي عنده كاش اسئله ولا عنده كاش حاجه هكا ماشي فاهمها ولا ماذا بيه كونتاكتيني ما كاش مشكل نفهمها غايه الغايه. كيما هذاك السيد اللي كونتاكتيني خويا هضر معايا واحد السيد قال لي بلي كي تخدم الويكاند سالي كومونتير قال لي كي تخدم الويكاند اسكو خالص دوت لا سيمان. بيان سور خويا كي تخدم الويكاند السبت 12 ساعه ولا وي 12 ساعه تخدم لا نوي ولا لا جورني. لا نوي سومه واحده اخرى ولا جورني سومه واحده اخرى خاطش ما ينجموش يخلصوك النهار كيما الليل. الليل حاجه واحده اخرى اون فيت. الا خدمت النهار توجور 12 ساعه في النهار سامدي و 12 ساعه في الليل في النهار غادي يخلصوك توت لا سيمان خالص توت لا سيمان. تنجم تنافيغي الا حبيت تخدم ايغ. والليل تاني عندك لاباي مي الليل تخدم سامدي وديمونش 24 ساعه 12 ساعه 12 ساعه غادي تخلص بليس على النهار اللي تخدمه الويكاند. سي بيان سور ميم تخدم لا نوي الويكاند خالص توت لا سيمان حبيبي. هذه معلومات انا عطيتها لك خويا وربي يحفظكم. وماذا بكم بارطاجوا معنا خوتي هذا الفيديو دعمونا بالجامع. ودروك راني قريب في بالي ندخل للطرافاي راني قربت خاطر راني في بلجيك. وكي تكون خدام هنايا ويكون عندك ولادك وكل شيء وعايش في فرنسا وتكون عندك المدام ماشي خدامه لي زاد المعاونه اللي تبقى عندك مالغري انت خدام وتكون عندك المراه ماشي خدامه وعندك دراري لا فرنسا غادي تبقى تعطيك غير لا بي ال والبريم داكتيفيتي ولوكاسيون فاميليار تاع ولادك تبقى تخدم تبقى تخلصهم من بلجيك. ديروا واحد الديماراج تاع لي بابي كلشي تبقى تخلصهم من بلجيك. مي باغ كونت البلجيك يخلصوا الدراري جوسكا 25 ans بغا شيرو ولا شيره مده 25 عام. كي يقفل 25 عام تحبس الشهريه تاع الدراري. مي لا فرانس 18 ans اون بليس لوكاسيون فاميليار تاع البلج يخلصوا غايه تاع الدراريه يخلصوا غايه يخلصوا خير لي فرونسي. ثم تبقى عند لي فرونسي عندك غير المعاونه تاع لا بي ال تاع الدار وتبقى تنقص لك شويه خاطش علاش راك تدخل صالير بيان ساعه ينقصوا لك ديك 30 اورو 40 اورو. وكي تكونتيني توجور كوما هكا تكونتيني توجور خدام في البلجيك اللي يقلك تخدم عام ودير شوماج عام خاطش علاش كي تكونتيني ديريكت الخدمه عامين 3 سنين وانت خدام في البلجيك ديريكت غادي يقلعوا لك لي زاد. شكون اللي تقلع لك لي زاد؟ لا كارت تاع لا فرانس تقلع لك لا بي ال تقلع لك بريم داكتيفيتي تقلع لك لا سي ام اي. لا سوليسيون والسيستم اللي ديروه اللي نعطيه لكم انا خوتي تخدموا عام في البلجيك بروفيتي بيان. ابخي ذاك العام كي تكمل عام ادخل عام شوماج ودبر خدمه بلاك وعد ولا شوف كي دير كاين حلول بزاف دق وخدم ليسونسيال باش تبقى توجور تربح لي زاد. هذا هو السيستم. كون ما ديرش كيما هكا ما تسلكش خاطش لو كان ديباسي ان وانت خدام هنا في البلجيك دوزيام العام الزواج غادي يقلعوا لك لا سي ام اي دير لا موتويل اون فرانس تخلص الدواء تخلص الميدسان لا بي ال هذيك اللي يعطوها لك اللي يعاونوك في الدار. ثاني تبقى تنقص يحبسوها لك ديريكت يقولوا لك بلي عندك ان بون سالير تنجم تخلص كلش من جيبك وتزيد البريم داكتيفيتي تروح لك ويقولوا لك باي باي. تبقى لك غير لوكاسيون فاميليار تاع ولادك اللي خلصوك فيهم من بلجيك خاطش علاش راك تكوتيزي في البلجيك. ويلا كانت اون فامي المراه خدامه قانون واحد اخر المراه خدامه والراجل خدام في زوجه اكزومبل نعطيكم باللي الراجل خدام في البلجيك عنده صالح في البلجيك والمراه تخدم في فرنسا. هنا تتبدل القوانين.
هنا تبقى تخلص على ولادك اون فرانس وتبقى تخلص على ولادك في البلجيك لي دو. خاطش علاش هما يتبعوا لا باز تاع لا كوتيزاسيون. مادام انت الراجل خدام في البلجيك ويكوتيزي ويخدم في البلجيك يخلص على ولادها وعندها الحق. مرتها تخدم في اون فرانس خدامه اون فرانس وتكوتيزي اون فرانس عندها الحق تخلص على ولادها. سيتادير عندك لي زاد دروات غوش كيما انا نو عندي لي زاد دروات غوش مي ما عنديش لوكاسيون فاميليال اون فرانس، ما يخلصونيش في فرنسا على ولادي خاطر مرتي ماشي خدامه، واللي مرتها خدامه يخلصوه. هادو هما المعلومات حبابي اللي نعطوه لكم. واللي يكون عنده سؤال ولا نيمبورت حاجه هنايا السوجي تاع خدمه وتاع لي بابي ويكون اون فامي ولا سيليباتير ويحوس يفهم على الدوسيات وعلى لوكاسيون فاميليال، خاطر هنايا على بالك لازم لك كل يوم تسمع جديد، الوغ لازم لك تصفي كلش باش تعرف شا كاين شا ما كانش. هذا هو الفيلاج اللي نخدم فيه انا في البلجيك، غادي نطلع عليه دروك من نخرج من الرون بوان. راكم شفتوه في الخطره اللي فاتت ديجا. ندخل على 5 وما على باليش شحال راهي الساعه دروك خاطر راني داير الفيديو ما نجوش نشوف الساعه شحال راهي. مي يزين ترونكيل هذا كالم فرانشمون يخلص غايه. بورتو حبست لهم وعاودوا عيطوا لي، حبست لهم قلت لهم ما تزيدش تخدم غادي نخرج الشوماج. قلت لي اوكي، ولا يعيطوا لي تو سونطون نقول لهم نو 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 الشهر اللي فات حبست انا الخدمه ما بغيتش نخدم، بغيت الشوماج وبغيت نديسيدي باش نرحل من هذه من لافيل اللي صاي شبعناها وشبعنا بلجيك الحمد لله بدلوا شويه. كي صرا لي هذا السوجي تاع الشوماج وتاع الورقه هذه باش نجيبها من بول امبلوا وهذه تاع U1 عيطوا لي قالوا لي اسكو فوز ديسپونيبل بوغ الويكاند باش تخدم. ريفليشيت خممت انا قلت راني غير قاعد وما خلصونيش في الشوماج، لازم لهم نجيب لهم ديك الورقه نبروفيتي نخدم الويكاند. الويكاند ثاني مليح، تخدم غير السبت والحد وتطلع سيمان من لاندي بالاثنين حتى الجمعه مريح مروبوزي. نبروفيتي لوكازيون على هلا نصبر بلا ما يرسلوا لي دوك الوراق. حبابي هذه هي البلاصه اللي نخدم فيها. هذه شركه كبيره بالبزاف، وهذه الشركه خدمتها تاع شايله هذه كاع الشركه اللي راكم تشوفوا في هنايا كبيره بالبزاف. هذه تخدم غير الكلاج هذاك تاع البلاستيك، كلاج تاع البلاستيك وتصدرها نيمبورت بي او لوروب ولا ليستيريور. هذه هي البلاصه اللي نخدم فيها. دروك غادي ندير كليون دون وندخل منه، وعندي كل باتيمون نسميه الباي والا وانا نخدم في الا كيما راكم تشوفوا فيها. الباب غادي يتبلع بروفيتي باش ما يتبلعش. ها ولا حبس. ايوا الحمد لله نقاري غير هنايا. جماعه ربي يحفظكم ان شاء الله ونخليكم على خير. على بروشين ان شاء الله فيديو. ايوا السلام عليكم.